الذي قبل البلوغ لا يؤخذ به الإنسان، إنما يؤخذ ما بعد البلوغ، ما كان ما عمل من سيئات قبل البلوغ لا يؤخذ بها لأنه غير مكلف، كالمجنون وكالصغير الذي ما بلغ 15 سنة ما بعد كلف. المقصود أن لا يؤخذ إلا بما كان بعد البلوغ بعد التكليف، فالصلاة قبل التكليف أو سب أو شتم أو فعل فاحشة أو ما أشبه هذا كلها لا يؤخذ بها قبل التكليف. لكن ليس له أن يفعل ما حرم الله، ليس له أن يزني، ليس له أن يفعل اللواط، ليس له يسرق ولو كان صغيرا يؤدب. لكن في الآخرة ما فعله قبل البلوغ لا يؤخذ به، لكن على أوليائه إذا فعل شيئا قبل البلوغ يؤدبونه، إذا رأوه يتعاطى ما حرم الله من لواط من سرقات من إيذاء لأهله يؤدب يمنع. وكذلك إذا بلغ 10 يؤمر بالصلاة ويضرب عليها. نعم.